مشاهدينا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نرحب بكم في هذه الحصة الجديدة من برنامج من المجتمع. نستضيف في حصة اليوم الشاب توفيق حشيشة ليحدثنا عن خبايا تجارة المخدرات في البلاد. شهادة جديدة طبعا من الشاب توفيق حشيشة. أهلا وسهلا بك. بخير. كيف الحال؟ لاباس عايش. يعني في البداية نشكر شجاعتك للمشاركة في هذا البرنامج. عايشك اختي. حدثنا عن مهنتك، ماذا تفعل؟ انا نبيع زطلة اختي. يعني تعمل في المخدرات، تبيع مخدرات؟ لا، ما نبيعش مخدرات، انا نبيع زطلة. مخدرات يبيعوها les grossistes، انا détaillant، نبيع، نقطع ونبيع. انا نروح نشري من عند les grossistes تاع المخدرات، ومن بعد نشريهم ونقصهم ومن بعد نبيع زطلة. ما الفرق؟ les grossistes على بالك يشريو ب les conteneurs وهذاك، واحنا نروحوا نشريو من عندهم بشوية ونبيعوا للزبائن تاعنا. طيب، يعني طريقة البيع والتوزيع كيف تتم؟ نظهر الصباح على 4 ولا 5 تاع العشوة، وعندي سكوتر، نروح في السكوتر نروح ندور على les clients، نبيع لهم، و 12 الوحدة تاع الليل نخلص. من هم زبائنك؟ الزبائن تاعنا la population كل. متنوعين. متنوعين. يعني كافة شرائح المجتمع. Tous les adolescents، les adolescents من 20 حتى ل 55. Les adolescents تاع الجزائر كل يشريو من عندنا. يعني افهم من كلامك حتى المراهقين يشتروا منكم المخدرات؟ هذوك هما المحروقين هذو تاع من 20 حتى ل 65 سنة كل يشريو من عندنا. ومن اين ياتوا بالمال؟ كاين les hommes d'affaires، كاين اطباء، كاين les médecins، كاين les docteurs، كاين les avocats، كاين les jeunes، les étudiants، les députés تاع البرلمان، كاين حتى اللي عندهم لحية. معقول؟ ما مش الكل، بصح اللي كان عندهم لحية. معقول، حتى المتدينين؟ ايه، خاطرش يقول لك، هو يقول لك بعد العشاء افعل ما تشاء. حدثنا عن الزبائن، ولكن ما هي رسالتك إلى البرلمان الجزائري؟ كي تشوفي الدولة مثلا الآن، الدولة تبيع في الكحول، يا أخي تبيع في الكحول، تبيع وتسلكوا les impôts، خلونا احنا نبيعوا ونسلكوا les impôts، نسلكوا الضرائب كما هما. ولكن الكحول تختلف عن المخدرات. لا لا لا، زطلة زطلة ماهيش كما المخدرات. زطلة زطلة، واحد مسطول تلقيه يضحك زهواني مسطول، واحد سكران يقول لك انا سكران ويضرب، يهوش، يكفر على ربي. يعني أنت تنصح بالمخدرات بدل عن الكحول، ولا تنصح بأنه يكون هناك رخصة للمخدرات أيضا واستعمالها؟ شوفي، حتى في القرآن ربي خي قال لا لا، الكحول حرام يا أخي، l'alcool حرام. ما هدرش على الزطلة. حنا شتي نخدموا كيما هما يخدموا ب registre commerce، يديروا لنا registre commerce، لكن روحنا نشريو من عندهم، من عند اللي يبيعوا المخدرات، يخرجوا les conteneurs normal. شتي ال port، ال port على بالك؟ ال port في هذاك ال pont، هذاك الجسر هذاك اللي يخرجوا منه les conteneurs اللي فيهم المحارق، المحارق تاع المولد، هذاك المحارق تاع المولد كاين les conteneurs يخرجوا فيهم المخدرات، وبعد حنا نقلبوهم زطله. تسمى تجارة واحدة. علاه المحارق يبيعوهم normal وحنا ما يخليناش نبيعوا زطله؟ يقول لك interdit. طيب، إذا ما السبب، ما المشكلة، لماذا يتم لكان مصادرة واعتقال من يتعامل مع المخدرات إذا هذه اللي ما فهمتهاش والله، هذه اللي ما فهمت. يبيعوا في l'alcool ويقول لك هذا مليح للاقتصاد، وزطله ثاني مليح للاقتصاد. زطله normalement يديروا لها l'autorisation، يعطينا registre commerce ونوليو نخدموا كيما الناس عادي. يعني يبدو من حديثك أنك مثقف ومتدين أيضا. مثقف ومتدين وقارئين القرآن. طيب، أنا شفت معك سيجارة، مش عارفة هل هي هاي المخدرات؟ شو تعمل تحديدا فيها؟ هذه ولا الحشيش اللي نبيعوه. هل في أنواع من الحشيش ولا هو نوع واحد؟ كاين انواع بزاف. يعني ليش خربتها السيجارة؟ صبري عليا. تفضل. هي اللي من بعد تخربني. انا ساعة ساعة ننزل بيس، والله ما على بالي وراني رايح. نضحك مش ما وراني. بس l'alcool مش مليح، l'alcool حتى من ناحية البيئه. L'alcool فيه الزجاج، طيش الزجاج يكسر، يقطع الاولاد. بس الحشيش مختوم بالحشيش، لازم هو الحشيش. من الحشيش، من الاخضر. طبيعي. طبيعي. كما يقولوا هذاك، يقول لك ايه، il est biodégradable. مسطول يضحك دائما، مسطول. ما كانش مظاهرات، ما كانش la police، ما كانش قزوله. حتى في ستاد، كي يروحوا يشوفوا المقابلة تاع كره القدم في ستاد، تخسر ولا تربح هاك فرحان. هما الدولة يشتونا كي نعود كيما نقولوا والو، يموتوا علينا كي نسكتوا. ورايك بالانتخابات؟ انا مع اكبر مسطول في البلاد. ليش؟ هل حيأمن لكم حياة أفضل؟ Déjà هو كي تشوفيه دائما دائما هو مسطول. مين هو تحديدا؟ بوتسريقة بالي بيكي. نروح نفوتي على هذاك النكاس هذاك، قسما ما يعرفهاش. يعني مختصر مفيد. لازم المسؤولين هذا هما يهبوا les clients تاعنا. كي تجي يشري من عندك هكذا يقول لك ايه ومليحه، ودوك نسقموا لكم الاحوال ونعطيكم هذوك الكراجات تاع ال président تبيعوا فيهم tranquille وهذاك، و finalement يروحوا يشريوا. يشروا ماذا؟ واضح انك يعني واسطتك قوية، لذلك تخرج عبر الإعلام وتتحدث بهذه الجرأة. فهمت السؤال؟ والله ما فهمت أختي. هدرتي لي بالعربية تاع الرسالة. يبدو أن واسطتك، يعني لديك واسطة قوية في الدولة. عندي عندي سكوتيرة ولكن نفس الصباط تاع ال moto، ثم بعد نديك نضرب tour، نديك العين فوارة، تشربي الماء تاع عين فوارة. قال لك لي اشرب الماء تاع عين فوارة يولي. لا شكرا، يعيشك. مشاهدينا، شكرا على حسن المتابعة. تعرفنا وإياكم على قصة الشاب توفيق حشيشة الذي يبيع المخدرات. يا أختي قلت لك ماشي المخدرات، نبيع الزطلة. الزطلة كما ذكر الأخ توفيق. مخدرات. شكرا جزيلا على حسن المتابعة وإلى اللقاء.